طيح الشتاء يلا تجري، تحرقت لومبا يلا تجري. يا وخطونا يو تاريخ اليوم الله حياته تبدلت، تقدم والازدهار و la belle vie. Bonne nuit ليكم. ها ها بدا يفيق. سمعتوا واش قال؟ قال لكم انا البطحه خلاص بلاصتي ماشي في هذه الحومه. قلتها لكم لا قلتها لكمش؟ ها يدور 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 يولي الكلامي لاص. شبا وما كان نوصيكم على الطوموبيل، راه في حمايتي. لاز، عندي سؤال صغير. ازرب تفضل. شكرا. لاز، هذه الطوموبيل سرقتها؟ ما تحاولش تفهم، المهم راه في حمايتي، واحد ما يدنا عليها. De toute façon ما بتحبوا تسرقوها ما تقدروش، parce que هذه اوتوماتيك، هذه سبحان الله تمشي وحدها، ما فيهاش l'embrayage، ماشي manuel. انتوما غير تاع manuel مازال ما تعرفوش. امي برنو سقت الطوموبيل اوتوماتيك من قبل شكنت؟ ها قربي ما سقتها يو. بقاو تشوفوا كي المخلوعين، بقاو مدهول شبا.